مساء الخير على عيونكم الحلوة. أنا الآن في الحارثية مول اللي بعد لحد الآن ما مفتوح، بس قريبا قريبا جدا راح يفتتح هذا المول. شاهد، هاي الباب الرئيسية طبعا. مهم. تدخل مال العالم. هذه الباب الرئيسية. wow، فد شي كلش حلو. أحاول أصور لكم الأشياء اللي موجودة فيه. صياغة، هذا محل صياغة مجوهراتي. أصدقائي، راح أحاول أصور لكم الأشياء الموجودة بمول الحارثية اللي تقريبا بعد 15 يوم بالضبط يكون الافتتاح. أشياء جميلة جدا، وأحاول خطوة خطوة. تعالوا. هذا شنو هذا؟ هذا coffee شكسبير. كثير من الشخصيات المهمة. wow، حلو. هذا حيكون المكان لطيف جدا، مناسب شكسبير عالمي. طبعا. طيب، نشوف شنو بعد موجود. هذا محل اكسسوارات جميل جدا راح يكون، يعني ما اتوقع راح ينقص شيء العائلة العراقية بهذا المول. وايضا شنو عندنا؟ عندنا صيرفة القدرة. هاي صيرفة القدرة. مهم. وهذه زارا. يا سلام، ما أحلاه! حقيقة جديات راح يكون فد شي جميل جدا. وين البنوتات؟ أهم شي ال shopping أكيد. هاي الأشياء ما عليكم بيها، بعد 15 يوم خلاص يكون كامل يعني. وبالمناسبة راح يكون حفل افتتاح الحارثية مول ضخم جدا، بحضور فنانين عرب وبحضور شخصيات مهمة. إن شاء الله على الأيام الجاية راح أحكي لكم عن الافتتاح. طبعا أني لحد الآن بالطابق الأول، تمام. وهذا الشهيرة أكيد اللي هو غني عن التعريف، راح يكون أيضا لهم فرع هنا. وبالمناسبة راح يكون عندي كذا booth بهذا المول، أحط لكم بيه كل الشغلات اللي أجيبها من برا، تحديدا دول الخليج اللي ما متواجدة عندنا بالعراق، يعني راح تشوفون دلال. هذه عالمية بالمناسبة. الواحد يغير. تفضل. هاي الالعاب 1050 متر. okay. العاب طبعا كلها عالميه، فيها ماركات. العاب للاطفال اكيد. مال الاطفال. أكيد. لا، اكو مال كبار، سيارات، شغلات. الدليل السياحي. دليل السياحي. هذا قسم الالعاب، هذا ما بيه كبار صغار بالمناسبه. يمكن انا يوم رحت تكون هنا جايه العاب. اكيد. بس اشياء تجنن، استمتاع. ربما من زمان محرومين من هاي الاشياء الحلوه. enjoyment اكثر، راح يستمتعون هواي للكبار. أكيد. للكبار أيضاً. طبعا سيارات. ضروري. مساء الخير والعافية والسعادة على عيونكم، أتمنى لكم يوم جميل. بنات، أكيد بين فترة وفترة أرجع أذكركم بكل مستحضرات حسن لاش، من صابون، من لوشن، من ماسكات، كل الأشياء الحلوة. هذه الشمعة. ピカチュウピカピカチュウピカピカピカチュウ اسم الله على القلب واكله، انا بلياهم يبدله، اشوف انهم غلب روحي وبيهم عمري اندله. يا رب دول العافية وطيب المشاعر، من دونهم مثل الجريح مكسور خاطر. يا رب دول العافية وطيب المشاعر. مرحبا، هلا، شلونكم؟ مرحبا. هذا مدخل ال center، جميل جدا، design حلو، حبيت الألوان. يهتم بكل الأشياء اللي متعلقة بالجمال وتخص المرأة. شكرا. مرحبا ست هبة، حضرتك هبوشة؟ ها العفو غلطانة. بالوجه هاي المرجوحة مالتي جابها عندكم؟ على مود اني ادعو بيها. ادعدي بيها، ادعدي حبيبي حياتي. حبيت هذا ال design كلش. هاي أحسن.